السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله نقدم لكم رغيفات حلوين مقرمشين. تابعوا معايا المقادير. عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق الأبيض، ساشي فاني، ساشي خمارة حمراء بيضة، شوية ملح، كاس مزهر، كاس زبدة دايبة، معلقة ديال الخل. وهنا من بعد ما جمعت العجين واخا ما صورتهاش معاكم، المهم راه كتخلطوا النواشف بوحدهم صافي، وكتجمعوا بالزبده ومزهر وبيضه. وإلا بقات العجينه شويه قاصحه لكم ناشفه كتزيدوا عليها الماء، ولكن غالبا راه كيجي داك القياس تاع كاس مزهر مع كاس تاع الزبده مع بيضه ومعلقه كبيره تاع الخل، راه كيجي هو هذاك راه كيجمع العجين. انا هنايا تبان لكم العجينه كثيره، رانا غير دوبلت المقادير، درت عجينه اخرى بحال عندي كيلو هنا ديال الدقيق، مهم ماشي مشكل. انا غير مضوبله المقادير. هنايا كان العجينه كنقسمها على كرات وكنديرهم في بلاستيكه، كتخليهم ترتاح واحد 5 دقائق. لا كنتو زربانين راه ماشي مشكل، ماشي ضروري تخليهم ديك 5 دقائق، غير بين ما وجدنا مايزينا والمدلك صافي. كيف ما لاحظتوا معايا كنرش مايزينا، كنحط الكره ديالتي، كنبدا ندلك بالمدلك، نبسط العجين مزيان حتى كتولي ليا رقيقه مزيان، تولي رقيقه باش نلفوها ما تبقاش لنا غليظه. وكيف ما لاحظتوا معايا كنحاول ما امكن انني نخلي العجين على شكل مربع. بالمدلك كل قنت كندلكو بوحدو، كنجرو ماشي كنبقى ندي في المدلك ونجيب، كنحاول نجر المدلك كل قنت بوحدو باش العجينه تعطيني على شكل مربع، باش ما دوك الجوانب ما يضيعوش لي بزاف. وهنا كيف ما لاحظتوا معايا رانا كنحاول انني نخليها تكون رقيقه مزيان صافي، وكنبداو نلفوا فيها من الجانب التحتاني، كنبدا نلف العجين من بعد ما كنلففها كامله. الجانب ديالها كنلصقو بالدقيق مع الماء كيف ما وهنايا من بعد ما لفيت دوك الكرات كاملين كناخد واحد القياس وكنبدا نقطع بالموس. كيف ما كتلاحظوا معايا العبارة ديال كل وحدة كنمشي به ديك الشكل كامل، وكل قطعة كنبسطها في المدلك كيف ما كتلاحظوا معايا، تكون شوية رقيقة ما تخليوهاش غليظة مع باش تنفخ لينا وتجينا مرقة. دلكوها بالمدلك مزيان صافي كيف ما كتلاحظوا على هاد الطريقة اللي نتوما كتلاحظوا معايا الآن. حتى نبسطهم كاملين، عاد غادي نمشي نسخن الزيت وغادي نبدا نقلي. تنبسطهم كاملين ونحطهم، ملي كنبدا نقلي كيكون كلشي حدايا. هنايا كيف ما كتلاحظوا بسطهم كاملين، ومن بعد ما سخنت ليا الزيت كنبدا نرمي. نبدا نعمر في المقله غير شي بعضينات قليل، لحقيتاش كان تهزو بمعلقه الزيت وكديروها من الفوق ديال الرغيفه باش كتنفخ لينا مزيان. كتحاولوا نتوما تساعدوها باش تتنفخ، وحاولوا ما امكن انكم تنقصوا البوطه، تكون العافيه مهيله، وكتبقاو ترميو الزيت بالمعلقه على كل رغيفه باش كتنفخ. كتحاولوا تساعدوها صافي، وكتبقاو ترميو في المقله تعمروها ماشي مشكل. المهم كترميو دوك 3 4 تترشوا عليهم بالزيت حتى كتنفخ، وكتبقاو ترميو تاني بشويه بشويه، ما كترميوش كلشي في دقه. صافي من بعد ما كتحمر لينا كتولي لينا على هاد اللون كنهزها ونغطسها في العسل. ما كنعطلهاش كي كنغطسها كنهزها، او اللي ما بغاش يغطسها هكا في العسل كامله كي يسقيها بالعسل غير من الفوق على هاد الطريقه. انا هنايا ما بغيتش نغطسها في العسل، درت هذاك العسل جاري باش نغطسها ونهزها، ولكن كتشرب ليا العسل بزاف. قلت ندير ليها هاد الطريقه ديال انني غير نسقيها غير من الفوق ونديرها في الشبكه تسقطر.
على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا معايا. وهنا كندير لهم الرقائق، كيبقى اختياري. بغيتو ديروا كاكاو مهرمش، ديروا زنجلان. انا عاودت رشيتها شويه بالعسل باش يلصقوا لي الرقائق مع كتنشف. وهذا هو الشكل النهائي. انتم سمعتوا التقرميشه كيفاش كتجي فيها؟ راه كتجي زوينه خفيفه. جربوها، ونتمنى الحلقه ديال اليوم تنال اعجابكم. شكرا.